السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هقول لكم ريفيو سريع كده عن التكييف الصحراوي ماركة فريش. كان في ميانتا، كان في انواع تانية كتير، بس بصراحة الناس شكروني في ماركة فريش. يعني انا اختي جايباه عن تجربه معاها بقاله كام سنه، ما شاء الله بتشتكي مش بتشتكي منه، سوري يا جماعه، بتقولك ما شاء الله معاها ممتاز جدا جدا جدا. فهقول لكم دلوقتي هو عباره عن ايه وبيشتغل ازاي وبتملي ميه منين وايه عيوبه وايه مميزاته. خليكم معايا في الفيديو وما تنسوش تدوسوا لايك وتعملوا لي اشتراك في القناه، وان شاء الله الفيديو هيعجبكم. ده كده شكله بيبقى بالمنظر ده. هنا اول حاجه بيبقى فيه الثلاث زراير دول. اول حاجه ده زي ما انا عاملاه كده اللي انا حاطه صباعي عليه ده بتاع الاون والاطفاء والاوف. انا طبعا هنا كده عاملاه على الاون اهو، عذرا يا جماعه، ده هما 3 زراير. اول زرار اللي هو بتاع الاون والاوف ده بيفضل شغال، يعني وانت قافلاه بتجيبيه على طول على الاون، تمام. وده تاني حاجه بتاع السبيد، اللي هو بصوا معلش سوري يا جماعه، الكاميرا جايبه اللي هو التاني اهو، ده كده اللي هو ده السبيد، ده بتاع السرعه اللي هو المروحه، تمام. برضو عندك هنا من 0 وال1 وال2 وال3 اهو. تالت حاجه ده التبريد، اللي هو لو انت عايزاه كتكييف، في زرار الاون والاوف، هو على طول هتجيبيه على الاون وخلاص. يعني هو نظام تشغيله سهل جدا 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 جدا، ما فيهوش اي بصي صعوبه خالص، سهل جدا، تمام. هو عباره بيبقى من الشكل ده كده اهو، بيبقى من الجوانب كده، تمام اهو. بصوا كده انا بجيب لكم ايه شكله كامل. تعالي يا سلمى كده وريهم بنملى ميه منين. بصوا يا جماعه بنملى ميه من هنا. ركب بصوا اهي كده اهي، مش عارفه جايب، بصوا ما شاء الله بيبقى في، استنوا اهو كده. ركبيها يا سلمى كده تاني وشيليها. بصوا تركيبته سهله جدا وشيله سهل جدا على مهلك بالظبط كده، برافو عليكي، دي بنوتي يا جماعه. شيليه يا سلمى كده وريهم، بصوا بسهوله خالص بيتشال كده وبيتملي ميه من هنا. انت لو عندك حنفيه في الحمام توصليها بخرطوم وتسيبيه يتملي، هيتملي على طول بكل سهوله. وهنا بصوا برضو ممكن يتملي من هنا، برضو لو عندك خرطوم بتركبيه هنا بيتملي. وهنا ده كده ده مستوى الميه. بصوا هنا كده انتوا شايفين انا عندي هنا مستوى الميه فين لغايه هنا. انا بملاه كل يومين. لو انت عايزه سرعه البروده تبقى شديده هتحطي له مكعبات تلج، بس انا بصراحه يعني بكتفي بالميه بس من الحنفيه، بس ما بحطش تلج الا لو الجو حر جدا قوي. لو انت عايزه بقى بروده شديده تحطي له تلج. سهل جدا وطريقه تشغيله حلوه قوي زي ما قلت لحضرتك. واهم حاجه بقى في ميزته، يعني لو انت عايزه تجيبيه لو شقتك صغيره ما تجيبيهوش عشان هيعمل امراض في الصدر وكده. لا اما عندك انت تهويه زي كده، بصي انا يعني انا هنا حاطاه في الصاله جنب البلكونه على طول. بصي كده اهو في فتحه تهويه موجوده، بقفل برده ساعات الباب البلكونه وبفتح الشباك وشد الستاره، بيبقى ممتاز، مش هتحسي بحاجه. هو عيوبه بس ان هو صوته عالي شويه، بس وانتي قاعده بتشغلي التلفزيون وبتقعدي تتكلمي مع اولادك وكده فمش هتحسي بحاجه خالص. اهم حاجه زي ما قلت لحضرتك يكون عندك مكان واسع للتهويه، تمام. هاتي يا سلمى الضمان بتاعه كده والكتالوج، هوريكم الضمان بتاعه بالكتالوج برده. بصوا يا جماعه اهو، ده كده هنا بيشرح لك كيفيه الاستخدام. افتحي سلومه كده، هنا كده بيشرح لك فيه كل حاجه عنه. ثواني كده يا سلمى، اوعي يا سلمى، افتحي. ده كده يا جماعه الكتيب اللي بيجي معاه، بيشرح لك فيه كل حاجه عنه بالزراير بالتربو بالسرعه بالتنبيهات اللي تعمليها. الاول بيقول لك اهو افتح دايما الابواب والنوافذ لتحقيق الاداء المثالي. اذا كانت رطوبه الهواء عاليه فمن الافضل اغلاق زر التبريد، لان الاستخدام هذه الوظيفه يؤدي لرطوبه اكثر مما قد يسبب الاختناق. يعني انت تقري التعليمات دي حلوه جدا جدا جدا، تنبيهات هامه. هو كاتب لك هنا اهي تنبيهات هامه. هنا بيقول لك الاعطال، لو في مثلا اي عطل حصل السبب بتاعه وتحلي المشكله بتاعتها، تمام. وهنا بيقول لك اهو الخرطوم اللي انت ممكن توصليه بالميه عشان يملى التانك بتاع التكييف، تمام. وهنا بيقول لك الصيانه الوقائيه، تنظيف لوح التبريد والفلاتر. وهنا خطوات تنظيف، قم بازاله المسامير. بيقول لك ازاي انت تنظفيه اول باول. طريقته سهله جدا يا جماعه، انت هتفكي المسامير اللي ورا باي مفك عادي وتشطفيه عادي وتنظفيه زي ما هو مكتوب في الكتيب، يعني شارح لك كل حاجه بس كده. وده هنا الضمان بتاعه 2 سنين، شروط الضمان اهي. ودي كده الضمان بتاعه، ده ماركه فريش.
انا جبته يا جماعه، بصوا كان عارض الاول ب 4000 ونص، قعدت افاصل فيه لغايه ما جبته ب 4000 بالتوصيل كمان لغايه باب البيت. موجود في رنين، موجود في اي معرض اجهزه كهربائيه جنبيكي، سهل جدا. انصحك بماركه فريش، بصراحه ماركه ممتازه جدا، وناس كتير من عيلتي مجربينها وبيشكروا فيها. فانا بصراحه بحب اجيب الحاجه المتجربه عشان بتبقى مضمونه وبيبقوا فاهمين فيها اكتر. واتمنى الفيديو يكون عجبكم، وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.